إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. جاءني محمد يوما يسأل عن معنى جملة قرأها في المصحف. كتب هذا المصحف وضبط على ما يوافق رواية حفص بن سليمان بن المغيرة الأسدي الكوفي لقراءة عاصم بن أبي النجود الكوفي. قلت في نفسي: دع الولد يتعلم، يعتمد على نفسه في البحث عن المعلومة. فقلت له: اذهب ابحث بنفسك عن قراءة حفص عن عاصم ثم ائتني بالجواب. بعد ساعتين من الزمان دخل علي محمد شاحب الوجه مضطربا والدموع في عينيه. استغربت وتركته يجلس. قلت له: ماذا حدث لك يا محمد؟ أراد أن يرد، لكن الحروف جفت على شفتيه من شدة الغيظ. قال لي: ذهبت أبحث عن قراءة عاصم باللغة الفارسية، فإذا كل المواقع التي تحدثت عنه مواقع شيعية طائفية تزعم بأن عاصما كان رافضيا. تركت الموضوع وذهبت أبحث عن موضوعات أخرى، فلم أجد موضوعا إلا وجميع من تحدث عنه مواقع شيعية تحرف الحقائق التاريخية وتكذب على الله ورسوله، فلا أكاد أجد موقعا إسلاميا واحدا. قلت في نفسي بأن سنة الفرس مضطهدون، وقد لا يسمح لهم النظام التكفيري الحاكم على إيران بالنشاط الإعلامي ويسد الطريق على العلماء والدعاة. غيرت اللغة إلى الأردية، أكبر اللغات الإسلامية والتي يتحدث بها ثلث المسلمين، ولا يتجاوز عدد الشيعة فيها 5%، والسنة يتجاوزون 95%. وبدأت أبحث عن موضوعات مختلفة، فلا أكاد أكتب شيئا إلا ومعظم المواقع التي كتبت فيه بإسحاب مواقع شيعية طائفية. توقف الولد عن الحديث وسأل: محمد معه الحق، هذه هي لغة العصر ومنابر الدعوة وأبرز ساحات العمل الميداني، فقد أصبح الإنترنت من أهم مصادر العلم والثقافة لمعظم الناس. الأستاذ الجامعي والمدرس الذي يعد نفسه للمحاضرة يرجع إلى الإنترنت. الصحفي والكاتب الذي يكتب مقالة في جريدة أو مجلة يبحث عن تفاصيل المعلومات في الإنترنت. والداعي والخطيب الذي يعد نفسه لخطبة أو محاضرة عامة في المسجد أو قناة فضائية يراجع الإنترنت. الجميع يبحث عن ضالته في الإنترنت. أين نحن دعاة القرآن والسنة من هذه الأداة؟
تعال لنبحث عن السبب الذي أقلق محمدا. لماذا تواجه الشعوب الإسلامية شحا علميا وثقافيا، ويهددها الغزو الثقافي الشيعي الطائفي والمد الصفوي التكفيري والعلماني والقادياني وغيرها من الملل الباطلة والنحل المنحرفة؟ معظم دعاتنا وعلمائنا المعاصرون لا حظ لهم من هذا المنبر الدعوي الكبير، وهذه الفرصة الذهبية التي أعدها الله للدعاة ليخاطبوا ملايين البشر. وكثير ممن له حظ في الساحة الدعوية الإعلامية ومواقع التواصل الاجتماعي قد يغيب عنه أهمية التواصل مع الشعوب المسلمة والأخطار التي تهدد كيان الأمة المتشتتة. هناك دعاة لهم نشاط إعلامي ودعوي مشكور ومأجور بإذن الله عز وجل، لكن ما للأسف لا يكاد يتجاوز نشاطهم لغتهم الأم. دعونا نتصفح في عدد من مواقع الدعاة، نختارهم هكذا دون قصد، فلنرى مثلا مجموعة من دعاة الإسلاميين نشاطهم أو دائرة نشاطهم تتجاوز كم لغة. أشهر الدعاة الإسلاميين في العالم. هذا موقع الأستاذ خالد محمد الراشد باللغة العربية فقط. هذا موقع الدكتور علي بن عمر بادحدح وباللغة واحدة. هذا موقع الدكتور زغلول النجار بلغتين، العربية والإنجليزية. هذا الموقع الرسمي لسماحة الإمام ابن باز رحمه الله وبلغة واحدة. وهذا موقع الرسمي لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمة الله عليه وبلغة واحدة. هذا موقع الشخصي للدكتور سعد بن عبد الله البريك وبلغة واحدة. هذا موقع الدكتور سلمان بن فهد العودة وباللغة العربية فقط. هذا موقع العلامة الشيخ دكتور محمد بن محمد المختار الشنقيطي وكذلك بلغة واحدة. هذا موقع الدكتور محمد بن عبد الرحمن العريفي الحمد لله ب3 لغات، العربية والإنجليزية والفارسية. وهذا موقع الداعية المربي عبد الله ناسح علوان رحمه الله وبلغة واحدة طبعا. وهذا موقع الدكتور علي محي الدين القرداغي وكذلك بلغة واحدة. هذا موقع الإمام محمد متولي الشعراوي وبلغة واحدة. وهذا موقع الشيخ عبد المحسن بن محمد الأحمد وكذلك فقط باللغة العربية. هذا موقع فضيلة الشيخ عبد العزيز بن عبد الله الراجحي وكذلك فقط باللغة العربية. هذا موقع الدكتور طارق السويدان وكذلك باللغة العربية وحدها. وهذا موقع الداعية الشيخ الدكتور عمر عبد الكافي وكذلك بلغة واحدة. وهذا خواطر الشيخ محمد متولي الشعراوي باللغة العربية فقط. وهذا موقع الشيخ الدكتور خالد المصلح
خالد المصلح ما شاء الله، لغتان 3 4 5 6، ب6 لغات ولله الحمد والفضل والمن. وهذا موقع الدكتور يوسف القرضاوي، وكذلك بلغة واحدة. وهناك مواقع إسلامية رائدة قدمت عملا دعويا مشكورا مأجورا بإذن الله عز وجل، وهذه المواقع وراءها مجموعة من الدعاة والمثقفين والحريصين على الدعوة الإسلامية. لكن هل مفهوم الأمة والتواصل مع الشعوب الإسلامية كانت حاضرة في أذهان إدارات هذه المواقع؟ تعال نختار عشوائيا مجموعة من هذه المواقع ولنرى حجم اللغات التي اهتمت بها. أشهر المواقع الإسلامية. معنا هنا موقع المختار الإسلامي باللغة العربية فقط، وموقع الإسلام اليوم ما شاء الله ب4 لغات، وموقع المسلم يشرف عليه دكتور ناصر سليمان العمر بلغة العربية فقط، وموقع رسالة الإسلام ما شاء الله ب5 لغات، وموقع مفكرة الإسلام باللغة العربية فقط، موقع مختصر الأخبار باللغة العربية فقط، وموقع مركز الفلسطيني للإعلام الحمد لله ما شاء الله ب1 2 3 4 5 6 7 لغات، موقع يهتم بالقضية الفلسطينية، موقع ذكري باللغة العربية فقط، موقع المرابط لغة العربية فقط، موقع قيم لغة واحدة، موقع الدار الإسلامية للإعلام لغة واحدة، موقع مشكات شبكة مشكات الإسلامية بلغة واحدة، موقع صيد الفوائد بلغة واحدة، موقع نداء الإيمان باللغة العربية فقط، موقع إسلام أونلاين باللغة العربية فقط، وموقع طريق التوبة كذلك بلغة واحدة، موقع منبر الأمة الإسلامية للدكتور غازي التوبة كذلك بلغة واحدة، موقع الدين النصيحة لغة واحدة، موقع شبكة المعرفة الإسلامية لغة واحدة، موقع شبكة توابون الإسلامية لغة واحدة، موقع الروضة الإسلامية باللغة العربية فقط، موقع ابن الإسلام بالعربية فقط، موقع المفكرة الدعوية بلغتين، وموقع كلمات لغة واحدة، موقع الرئاسة العامة لشؤون المسجد الحرام والمسجد النبوي كذلك لغة واحدة، وموقع حجابي نجاتي كذلك بلغة واحدة. وفي المقابل دعنا نتصفح في مواقع دعاة الشيعة التكفيريين والطائفيين لنرى اهتمامهم بالشعوب الغير الفارسية والشعوب العربية والأردية والعالم الإسلامي بأجمعه. هذا موقع السيد عبد الكريم الأردبيلي 1 2 3 4 5 6 ب6 لغات، وهذا موقع آية الله السيستاني 1 2 3 4 5 6 7 ب7 لغات، وهذا موقع
مكارم شيرازي 1 2 3 4 5 6 7 ب7 لغات. وهذا موقع من مواقع المنسوبة إلى الخميني، وهذه 5 لغات. وهذا موقع الخامنئي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وهذا موقع جولبايغاني ب5 لغات. وهذا موقع الشيرازي ب3 لغات. وهذا موقع الشاهرودي ب5 لغات. وهذا موقع الطباطبائي 1 2 3 4 لغات. وهذا موقع الخراساني وحيد الخراساني 4 لغات. وهذا موقع التبريزي 1 2 3 4 5 لغات، وهكذا. وفي المقابل دعونا نأخذ عددا من المواقع الشيعية الطائفية وكذلك عشوائيا. إن أشهر المواقع الشيعية، هذا موقع اسمه موقع المنجي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ب9 لغات، منها العربية والإنجليزية والأردية والفارسية. هذا موقع البحث الشيعي خاص الفارسية العربية الإنجليزية الأردية فرنسية ولغة هاي، يعني 6 لغات. وهاي قرآن الشيعة، وما شاء الله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 27 لغة. وهذا وكالة أنباء أهل بيت العربية والإنجليزية والفارسية والتركية والأردية وهلم جرى 25 لغة. هذا موقع وكالة أنباء 5 لغات هنا 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 لغة. وهذا وكالة أنباء شبستان الروسية والبنغالية والإندونيسية والأردية وأذربيجانية والعربية والإنجليزية 4 5 6 7 لغات. هذه نماذج تترجم تفكير القوم وأهدافهم. ولا يفوتني هنا أن أشير بأن هناك عمل إسلامي جبار يقوم به عدد ممن وفقهم الله من رجال الأعمال والدعاة. هناك قنوات فضائية، هناك عمل إسلامي موفق، هناك مؤسسات تقود عملا إسلاميا ورجال أعمال إسلاميين لهم بحمد الله عز وجل العديد من القنوات. ولكن العجيب في الأمر أن هذه المؤسسات لم تفكر في أن توسع دائرة العمل، فهناك لمؤسسة واحدة عدة قنوات باللغة العربية، وليست لها مثلا قناة واحدة باللغة الأردية، اللغة التي يتحدث بها 7 سكان الكون. أكثر من 1 مليار إنسان يفهمون اللغة الأردية، وليست هناك مثلا لهذه القنوات لهذه المؤسسات قناة أردية، ولا قناة مثلا باللغة الفارسية، اللغة التي يتحدث بها إيران، تلك الدولة التي حكامها ارتضوا لأنفسهم أن يكونوا خنجرا في ظهر الأمة. وإيران هي التي لها عشرات القنوات بعشرات اللغات، مئات الإذاعات وآلاف المواقع الإنترنتية بعشرات اللغات. فيا أيها الأخ الداعي، ويا أيها العالم الفاضل، ويا أيها التاجر العاقل الذي سخرك الله لدعوته،
ويا أيها المؤمن، أين نحن من كل هذا؟